تحية لكم مشاهدينا واهلا وسهلا فيكم بالحلقة الأخيرة من برنامج معكم من حوران الخير ومن حوران المحبة ومن حوران العطاء. الحلقة الأخيرة للموسم الثاني من برنامج معكم لهذا اليوم نختتمها ضمن هذه الحلقة وفي نهاية شهر رمضان المبارك. يعز علينا طبعا أن نفارقكم من خلال هذا البرنامج، ولكن نؤكد أنه بإذن الله سيكون هناك العديد من الخطوات والمبادرات القادمة ضمن إطار برنامج معكم بإذن الله تعالى. بطبيعة الحال جوائز هذه الحلقة النقدية مقدمة عن روح الحاج المرحوم أعمر حسن الجمعة المسالمة. تفاصيل شيقة بانتظاركم، حطونا لايك كالعادة وتابعونا. يلا. بعت اغراض بيتي، بعت كل شيء عندي حولاي. معاق ومرض نفسي، انفصام شخصية. والله انجلطة دماغية، الحمد لله أدت إلى شلل نصفي. السلام عليكم. السلام. شلونك خيي؟ الله يطول عمرك. شو الله يخليكي؟ ام زين. زين عشت الاسامي يا ام زين، شلون صحتك؟ الحمد لله. ام زين، انتم مين ساكنين هون؟ وكيف انا وضعكم؟ ساكن، انا سيء يعني وضعي الصفر، وجوزي يعني شيء يعني لا بصرف علي ولا بهتم ولا بزعطيني يعني، بس انا بعالجه مشان هيك لله، مشان هالطفل يعيش بس معه. جوزك شو مشكلته؟ عنده مشكلة؟ معاق ومرض نفسي وانفصال شخصية. كان يمشي بالشارع، كان يفوت على الدور يعني هيك كان يعني شيء مشاكل بول هاي. بعدني بشمل يعني علاجه هاي، وبس بعت اغراض بيتي، بعت كل شيء عندي حولاي هلا. في سبيل انه انت تعالجي. هاي الحمد لله بعالجه. تحسن كان بالعلاج؟ الحمد لله في تحسن، لانه كان ما يعرفني لا اني ولا ابني، بس هسه صار يعرفنا الحمد لله. يعني اطمن يعني، كان صار غير واختلف الوضع، تحسنوا كثير لدرجة. قديش تكلفة العلاج؟ قديش يعني بكلف؟ والله احنا كنا بالشام كنا نعالج، لا كل جلسة احنا كنا نساوي يعني، هسه كل جلسة كنا يعني نراعي ظروفنا الدكتور، بس هسه لا قال ما عادش. اي الأدوية قلت لك يعني كل شهر عندي 100,000 الدواء، هسه ما عادش. احنا بالاول كنا بالشام نعالجه، بس هسه ما عاد يعني حدا يعطيني، ما عادش، بطل حدا يعطيني علاج. هدول الشباب سلافة؟ اي سلافة، اي والله يا حرام. لكن إيه الحمد لله أشواق. اي الحمد لله. بس والله جوز الشيء اللي سيء، وانا قاعد عندها يعني للحجة يعني بغرفة. اي اي بقول لك يعني لا إلي دار ولا إلي بيت ولا أي شيء يعني، خلص رب. اولادك هذا مشتغل من اولادك ولا؟ ما فيش عندي اولاد، قلت لك هذا بس الطفل، لا عندي بنات ولا عندي اولاد ولا شيء، ما فيش ولا في معين ولا في شيء. اعتماد على شو؟ كيف عايشين؟ على شو؟ اعتماد صفر، ولا عايش على شيء، على رحمة الله رب العالمين. ونعم بالله ونعم بالله. وخي واحد يكون متفائل. اي الله اخر شيء إن شاء الله. الاتكال كله على الله. امين ان شاء الله. الله ما بيقطع حدا. اللي صبرتني رب العالمين صبرني عليه، ما حدا صبر. الحمد لله. الحمد لله على كل شيء. قالت لي جاهزة تشارك معنا مسابقة. مسابقة شو؟ بس ما فيش، ما بنعرفش. سؤال وجواب. ايه تفضل، بس ما بعرف لانه مية قلت لك انا. انت مش طاردك. عشان ابني يحزر. طيب السؤال اول بيقول لك، السؤال بيقول لك 5 و5 قديش؟ 10. 10. 5 و5. 5 و5. اي 15، نسيت ماني انا راحت عن بالي. هي اول جائزة، ماشي. السؤال الثاني، 5 و5 قديش؟ 20. اي صح. هذول فينا نقول انه ان شاء الله يعني معالجة لاول شهر باذن الله رب العالمين. إن شاء الله. باذن الله، والله الله اللي بيسر الامور باذن الله رب العالمين. ان شاء الله. الشاب يعطيك العافية. أهلين. شو اسمك انت؟ علاء. علاء، تشارك مسابقة على السريع؟ 5 و5 قديش؟ 10. امسك. شو اسمك انت؟ اسمي خليل. خليل، 1 زائد 1 قديش؟ 2. احسن 2، ربح ربح يا اخي. شلونك؟ 1 زائد 1 قديش؟ حاله ربح حاله يا اخي. الله يطول عمركم ويخليهم. يا حضرتك امهم. ايوه. مش هيك؟ يعطيك العافية. هذول ذخر من رب العالمين. الحمد لله. واللي من الله يا محلى. يا محلى، وبروحوا بيجوا والحمد لله، بس يعني اهل عقل بس، ولا والله بروحوا بيجوا. الله اللي بيعين. الحمد لله. ان شاء الله الله بيشفيهم بيعافيهم. الله يسلمك. بأحسن حال. بكره بنلاقيهم قدامنا هذول. ان شاء الله يا رب. الله يسلمك. كل عام وانت بالف وانت بخير يا خالة. الله يطول عمرك. الله يخليك. ويعطيك الصحة ويخليك فوق رؤوس الوادم. الله يطول عمرك. نحن. تروح وتيجي على هالناس. نحن من اهل الخير، يعني احنا جسر خير. الله يطول عمرك. اللي هم دعموا هاي الحلقة يعني. الله يسلمك يا خالو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلونك يا طيب؟ الله يسعدك، انت الطيب. رمضان كريم، كل عام وانت بخير. انت بألف خير، علينا وعليك يا رب. شو الله يخليك؟ ابو محمد حسام. عايش سامي يا ابو محمد، شلون صحتك يا ابو محمد؟ الحمد لله رب العالمين. محمد شو الوضع عندك؟ والله جلطة دماغية، الحمد لله أدت إلى شلل نصفي، وبتعالج كمان ذات رئة. اليوم طلعت من المشفى. كانت متطورة معك؟ اي والله لحد هسه بعد. الحمد لله دائما. الحمد لله على طول. الله يا محلى. ابدا. الحمد لله رب العالمين. اي والله الحمد لله. بصب والله اللي بيقوي. الحمد لله. انت عايشين هون بالسل ساكنين؟ اي والله. كم ولد كم بنت عندك؟ شو؟ والله اني وثلاث اولاد. جاهز تشارك معنا بالمسابقة؟ جاهز لعيونك. السؤال الأول بقول لك 5 و5 قديش؟ 5 و5 15. الله يقويك، هاي الجائزة الأولى خيو. على راسي. أبو محمد، 5 و5 قديش؟ 20. والله انك كفو. يعني طفل صغير بجاوب الأسئلة هاي. طيب راح أصعب لك الأسئلة شوي. صعب. 5 و5 وقدهن مرتين وثلاثة واثنين قديش؟ 55. 15. 15. قدهن بمرتين. 45. 3 3 2 50. على راسي. سلم لي، الله يسعدك. كثر خيرك يا رب، على راسي. الله يسلمك يا رب، الله يجزيك بالخير. الله يقويك يا رب. شلونك يا شطورة؟ الحمد لله. شو أخبارك؟ مليحة. شو اسمك أنت؟ تقى. عاشت الأسامي يا تقى. تقى شلون صحتك؟ الحمد لله. طيب احنا زمان بدنا نزوركم. صرنا ما عم. يلا اليوم يعني من حسن حظنا انه انتم كنتوا بحلقة الختام، مش بقول اخر شيء ختامها مسك، اليوم ختام مسك ان شاء الله معك. تقى انت قديش عمرك؟ 15. العمر كله يا رب. تقى كيف الوضع عندك؟ كيف امورك؟ كيف دراستك؟ احكي لي. مليحة. انت شو الحالة عندك بالاساس؟ تصاوبت. ايمت؟ كيف؟ من 7 سنين. انت صار عندك اصابة من 7 سنين. شو اللي صار؟ قذيفة. صابتي بقذيفة من 7 سنين. تقى جاهزة تشارك معنا بالمسابقة؟ ايه. يا 5 و5 قديش؟ 10. 15. بحير السؤال ها؟ تقى تقى 5 هذول 5 مضبوط؟ زائد 5 20. برافو عليك، هاي لك كمان. ترى كل عام وانت بخير يا تقى. بخير. ودائما دوم هيك نشوفك بابتسامتك الحلوة. ان شاء الله. ونشوفك بأعلى مراتب ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. بدك شيء؟ لا سلامتك. كل عام وانت بخير ان شاء الله. بخير. يلا باي. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك يا شطور؟ والله الحمد لله. شو اسمك انت؟ محمد نور. عاش الاسامي يا محمد. اما قديش عمرك؟ 16. عمر كله يا رب. اخوك؟ اخوي. مؤيد. عمره 13. يا رب. انتوا وين ساكنين؟ كيف وضعكم؟ والله ساكنين قريب على شارع الشهداء عند الكراج الغربي، انا واختي وخالتي مرت ابوي واخي وبس، وامي برا برا حماه. بحماه شو بتسوي؟ هي وجوزها. امك تركتكم يعني؟ ايه. وابوك؟ ابوي مات. زمان مات؟ صار له شي سنتين. الله يرحمه ويجعل مأواه الجنة يا عمو. تسلم. على شو الاعتماد بالبيت؟ مين اللي بيشتغل؟ بس انا. اخوي شو بيصح له شغل بيشتغل. اخوك الصغير. اي. وخالتك مرت ابوك ما بتشتغل؟ لا. انت ما بتدرس؟ بطلنا. بعين الله يا عم. محمد 5 و5 قديش؟ 15. شكلك عم تتابع البرنامج، امسك. هاي الثانية لك بس انت لاخوك، بس انت بتجاوب عنه، ماشي؟ ماشي. 5 و5 قديش؟ 10. برافو عليك، امسك هيك. تسلم. ان شاء الله رمضان كريم يا عمو، وكل عام وانت بخير. وانتم بخير. والله يحفظكم ولك ولاخواتك، وتضلوا دائما مع بعض. الله يسلمكم. بدك شيء يا عمو؟ والله السلامة، الله يرزقكم. حبيبي حبيبي. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك خيتي؟ الله يسلمك، الحمد لله. شو الله يخليكي؟ ام عمر. عايشة سامي عمر، شلون صحتك؟ يا رب. والله الحمد لله ماشي الحال. خير، شو فاتكم؟ والله بنتي أخذت العملية واستأصلوا لها من الأمعاء وصارت مشاكل ببطنها. قديش عمرها بنتك؟ 3 سنين. كيف أمورها؟ والله تحت المراقبة حاليا، هسه ما فيش تخرج من المشفى لحتى يصير وضعها تمام، وهسه يعني حالتها سيئة شوي. بعين الله أختي أم عمر. أي والله الله يسلمك. شو الاحتياجات حاليا بالنسبة لكم؟ كيف شو في أدوية في بالهي بالمشفى والله كله من برا، احنا كله على حسابنا. مرة واحدة بس أعطوني فلاجيل، علبة فلاجيل بس مرة واحدة. بتعرف أنت كله غالي، كله بده. بعين. الحمد لله. الله اللي بيسر أختي أم عمر. إن شاء الله الحمد لله رب الاتكال على الله دائما. شوفتك إن شاء الله. الله يسلمك يا رب. أم عمر نحن بنعمل مسابقات، ومن حسن حظنا إنك أنت اليوم معنا بالحلقة الأخيرة، آخر حلقة نحن اليوم. الحمد لله. جاهزة؟ إن شاء الله. يا الله يا كريم. أم عمر 5 و5 قديش؟ 15. امسك أول جايزة. سلم دياتك. 5 و5 قديش؟ 10. امسكي شاطر الرياضيات. أم عمر شو هي أطول سورة بالقرآن الكريم؟ سورة البقرة. امسك على السريع. شكرا لك. الله 2 زائد 2 قديش يا أم عمر؟ 4. شكرا، الله يجبر بخاطرك يا رب. شكرا، الله شايف الحال، الله يسلمك يا رب إن شاء الله يا رب. وانت بخير إن شاء الله، الله يسلمك يا رب، آمين. إن شاء الله، الله يسلمك، الله يجبر بخاطرك، خلي لك إن شاء الله أولادك يا رب. السلام عليكم. الرجال النور، شلونهم؟ رمضان كريم على الجميع إن شاء الله. كل عام وانتم بخير. وانت بألف خير يا رب. يعني من حسن حظنا انه التقينا فيك اليوم بالحلقة الاخيرة. الله يجبر خاطرك وحسن حظك. والله يخليك. ابو محمد. محمد شو عم تشتغل؟ والله اعطال كهرباء، اعطال في عطل هون على البناية هاي، في فاز مفقود صلحناه الحمد لله. الله يقويك. الله يبارك. انتم بتتحملوا يا رب وبتتحملوا ضغط، بعرف فعلا جهودكم والله العظيم ترفع لها القبعة، وخاصة عمال ورشات بظل هالظروف هاي، ففعلا كل الحب والتقدير لكم. محمد احنا برنامج مسابقات، هلا حابين تشارك معنا اذا ما عندك مانع. ما فيش مشكلة. اللهم صل على النبي. محمد السؤال الاول بقول لك 5 و5. 5 و5 15. انت خربطك. الله يبارك فيك يا رب، الله يسلمك. من نصيبك والله، من نصيبك يا محمد. الله يبارك. السؤال الثاني بقول لك 55 قدها مرتين، 55 وقدها مرتين و33 قديش؟ 45 و3 و2 50. والله كفو كفو. بحب الرياضيات أنا. الله يبارك فيك يا رب. جهودكم مشكور، الله يعطيك العافية، الله يطول عمرك. فيك تتابع عملك. شكرا. الله يبارك. تحياتي لك. راسي، حياكم الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. شلونك يا طيب؟ اقعد اقعد. الله يسعدك. شلون صحتك؟ الحمد لله تمام بخير. نتعرف فيك؟ فهد محمد أبو زرد. يا اهلا وسهلا. الله يسعدك. شب اخوك؟ اخوي سامر. سامر؟ اخ فهد مو؟ نعم. فهد، اول شيء كيف امورك برمضان؟ الحمد لله تمام. الحمد لله، كل عام بخير. وانت بألف خير. خلصنا. الله يسعدك. الحلقة الأخيرة اليوم. فهد كيف وضعكم العائلي؟ انتم مين عايشين؟ كيف اموركم؟ الحمد لله عايش انا واخوي الصغير، وفي عندنا اخ وسطاني بالبيت بس، وابوي متوفي من قبل الازمة، وامي مسافرة ومدشريتنا من اول الازمة. ما فيش، الوالد متوفي والوالدة مش موجودة. مش موجودة. شو الاعتماد؟ انا اخوهم الكبير، في عندنا هاي سامر، وفي عندنا اخ اصغر، اكبر من سامر، واحد بيشتغل مثلا، واحد بيقعد، واحد بيشتغل، واحد بيقعد. يدرس؟ اصغر واحد بس، صف سادس. الله ما بنسى. والنعم بالله. الحمد لله. الحمد لله دائما ما بنسى. الحمد لله. بركة فيك. الله يسعدك. وقتك، الله يخليكم لبعض. الله يسعدك ويجبر خاطرك. كله ترتيب رب العالمين. الحمد لله. اخ فهد، نحن برنامج مسابقات، حابين تشارك معنا اذا ما عندك. ولا يهمك. 55 قديش؟ 15. تسلم ايديك. اخوك لاي صف واصل انت؟ للسادس. للسادس. 5 زائد 5 10. خلاص كم؟ هذا السؤال الاخير لاخوك الثالث، الله يخليك. الله يسعدك ويجبر بخاطرك. وهيك وتظلوا دائما دوم مع بعض، ما تفرقكم الظروف. يجبر بخاطر كل واحد بيساعد يا الله. الله يسعدك. سؤال بقول لك 50 و50 قديش؟ 20. يسلم ايديك. هاي لاخوك. على راسي. كثر الله الف خير. الله يعافيك، وانت بالف خير، وانتم ان شاء الله، والله يجبر بخاطركم ويجزيكم الف خير يا رب يا الله، كل سنة وانتم سالمين. على راسي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلونك اختي؟ الله يسلمك يا رب، الحمد لله. ام شو الله يخليك؟ ام يزن انا. عايشة سامية ام يزن. ام يزن كيف الوضع العائلي؟ كيف اموركم؟ والله الحمد لله، على الله شو بدنا نساوي؟ الحمد لله جوزي عامل واني موظف بالمجمع. شو بدي اساوي؟ والاولاد كيف امورك؟ والله عندي ثلاثة، خلي على الاطفال بيلبسوا نظارات، والله ماني ملحق عليهم، معاقة بالاذن يا بالعينية عفوا. عندهم اعاقات بالعين كلهم؟ شو نسوي؟ ايش فيهم يا رب؟ الله يسلمك يا رب. جعل لهم ظفر. والله يخليك يا رب، طول عمرك. شلون رمضان السنة كان؟ والله الحمد لله مستورة. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. ام شو قلتي لي؟ ام يزن. ام يزن، يزن ساكنين انتوا وين حاليا؟ والله بالمخيم، شو بدنا نسوي؟ يلا بينا. ام يزن، 55 قديش؟ 55 15. يسلموا يسلموا ايديك، شكرا لكم، انتم بخير، الله يجزيك الخير يا رب، طول عمرك، الله شكرا لك، الله يجزيك الخير، شكرا شكرا. السلام عليكم. مشاهدينا، لهون بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا الأخيرة من برنامج معكم لهذا الموسم. برنامج معكم من حوران الخير ومن حوران المحبة والعطاء يختتم اليوم آخر حلقاته مع نهاية هذا الشهر الفضيل. حلقات هذا البرنامج استمرت طيلة فترة شهر رمضان المبارك وسط تعب ومتابعة من قبل فريق العمل من أجل إنجاز حلقات هذا البرنامج. بطبيعة الحال أود أن أشكر جزيل الشكر كل المساهمين وكل الداعمين لحلقات هذا البرنامج والذين كانوا السبب الرئيسي في استمرار حلقات هذا البرنامج. وأود أن أتقدم طبعا بالشكر الكبير لفريق العمل الذي يعمل خلف الكواليس منذ بداية هذا البرنامج وحتى هذه اللحظات، متحملا كل الأعباء وكل الجهد في سبيل استمرار نجاح هذا البرنامج. وأود أن نذكر بشكل أساسي المصور الأول محمد المومني الذي كان له الفضل الأساسي في حمل الكاميرا الأساسية، وأيضا المصورة ندى سويدان التي كانت تحمل الكاميرا الثانية، وأيضا عدسة الفوتوغراف. وكل الشكر طبعا للمخرج والمونتير الغالي الأخ محمد خير المسالم أبو فيصل. كل الشكر لهم جميعا على تحمل المشقة والتعب وعلى تحمل الجهد وكل ظروف العمل التي كانت خلال هذا الشهر الفضيل. بطبيعة الحال أيضا أود أن أشكر كل من ساهم ولو بكلمة واحدة في سبيل إنجاح هذا البرنامج، كل حسب استطاعته وكل حسب مقدرته. هذه تحيات فراس الأحمد وفريق العمل. السلام عليكم، نلتقي على خير بإذن الله تعالى. كل عام وأنتم بألف خير.